بسم الله الرحمن الرحيم، السلام على أحلى متابعين، يا رب تكونوا بخير، وحشتوني جدًا، جدًا. أنا عارفة إن أنا اتأخرت عليكم، بس لظروف كنت باحضّر ورق الحِج، وكنت ملخومة شوية. فإن شاء الله هنعمل لكم فيديو، أو الفيديو ده وفيديو كمان إن شاء الله، وبعد كده بقى انسوني شوية لغاية ما أرجع لكم الحِج بإذن الله. أنا النهارده هاعمل لكم عصير بطيخ. صراحة كان نِفْسي في البطيخ جدًا، فقُلت لجوزي أنا عايزة بطيخ. المهم نزل جاب بطيخة حلوة كده محترمة، وبعدين قطّعتها، وزي ما أنتم شايفين كده لونها طلع أحمر، وردي كده وجميل. المهم جاية أدوقها لقيتها باسلة ما فيهاش بجنيه حلاوة. قُلت لأ مش هتترمي طبعًا، لازم أستعملها في أي حاجة، قُلت أعمل بيها عصير. المهم زي ما أنتم شايفين كده قطّعت البطيخ ببذره بكُلّه، حطيته في الخلاط، وحطيت حوالي كوباية مَيّة بس تكون متلجة، علشان بيبقى عصير بطيخ وهو متلج بيبقى طعمه حلو أوي. حطيت حوالي كوباية مَيّة، وحطيت البطيخ بتاعي ومن غير سكر من غير حاجة، وضربته في الخلاط. المهم هنصفيه في مصفى زي ما أنتم شايفين كده واسعة شوية، علشان تنزّل اللب بتاعها أو البذر بتاعها. زي ما أنتم شايفين البذر طلع سليم زي ما هو، ما اتكسرش ولا فيه أي حاجة اتكسرت، ولا واحدة حتى اتكسرت. يعني اللي بتحب البذر بتاع البطيخ ممكن تستعمله، تحمّره كده بيبقى جميل جدًا. إحنا زمان كنا بنعملوه في منتهى الروعة. المهم بعد ما صفيته حطيت كوباية سكر، وحطيت برضو مية متلجة عليه، وضربته بقى دلوقتي ضرب كويس جدا علشان السكر يدوب. وكمان هنصفيه. اللي مش عايزة تصفيه ممكن يتشرب كده عادي، مفيش اي مشكلة، بس انا بحب اصفيه خالص، ما يبقاش فيه الياف او اي حاجة. جبت مصفى بقى رفيعة، وصفيته طلع بصوا حاجات بسيطة كده، الياف بسيطة جدا. هصفيه كله كده، وزي ما انتم شايفين كده متلج، طلع في منتهى الروعة وفي منتهى الجمال. هتبصي تلاقيه حبة ريم كده أبيض، طلعيه مطرح السكر اللي داب، بتطلعيه وبعد كده بتشربي أحلى عصير بطيخ. يعني بعد كده ما ترميش أي بطيخة تجيلك حمرة وترميها، لا تستعمليها وتعملي عصير منها. طبعا العصير هتبصي في أي محل هتلاقي عصير بطيخ غالي جدا، لأنه أصلا بيطلع كمية بسيطة، ما بيطلعش كمية كبيرة، لأن بيتعمل زي ما انتم شايفين كده بحبة مية صغيرين. أسيبكم في رعاية الله وحفظه. كانت معاكم فدي قاسم، يا ريت تدعوا لي إن ربنا ييسر لي الأمور وأرجع لكم كده بالسلامة. أسيبكم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.